والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا، يقينا صادقا، سعيا مشكورا، ذنبا مغفورا، عملا صالحا، نية طيبة، رزقا واسعا. والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات، برحمتك يا عزيز يا غفار يا كريم يا ستار. اللهم حصل مقاصدنا، اللهم بلغ مرادنا، اللهم جمل أحوالنا، اللهم حسن أخلاقنا. عرة حرمك وحرم نبيك الكريم، تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.